ريبياطا بريفيات. Alors اليوم تلاقينا في ورشه لترميم هذه السياره. Donc كي نقول لك في ورشه باش ما تزعفش عليا كي تشوف شوية بنوات، شوية la graisse، شوية les vis، شوية غبرة على السياره، هذا كامل علاش؟ لانه السيارة هذه ما راهيش واجدة 100%. حبيت برك نوريها لكم، on sait jamais ما نعاودوش نتلاقاو بها غدوه كي توجد، ما نقدروش نديروا بها دوره، على الاقل تكون شفتها. Donc هذه كيما الزوج سيارات اللي شفناهم من قبل اللي هما des voitures de collection، هذه ثاني c'est une antiquité. Donc هاد la voiture c'est la Simca 60، une française. ممكن تكونوا شفتوها في الفيلم اللي يقول سوق امك اللي حل في الليل. Donc هذه هي الطوموبيل اللي شراوها. هاد السيارة c'est la Simca 60، بصح خرجت ماشي في l'année 60، بدات تتخدم في 59 وقعدت pendant 4 سنوات وهي تتخدم. هذه اللي راهي معنا اليوم c'est نتاع l'année 1961. الحالة تاعها ما تبينهاش باللي عندها اكثر من 60 سنه، تبان في حاله جيده. Les enjoliveurs تاعها d'origine، شوف ما شاء الله، فيها deux couleurs، الاحمر والبيض. ودوك نشوفوها من برا، نشوفوا à peu près واش فيها. Donc les phares تاعها راك تشوفهم، ومن الداخل راح نشوفوا بلي متقدمة شوية بالنسبة للسيارتين اللي شفناهم، les 4 chevaux ولا جيفا 4. علاش؟ Parce que une autre gamme، هذه شوية شغل une coupé. D'ailleurs البيبان تاعها ولا remarquer ما فيهمش le contour تاعهم، le cadre de porte تاعك ما كانش، les montants ايضا ما كانش. Donc هادو كامل راح نشوفوهم en détail، ابقاو معنا، à tout de suite. Voilà la Simca P60 تاعنا. Donc رانا في un atelier، c'est normal pour remise en forme باش يرجعوها كيما كانت، شوية غبرة شوية كذا، mais l'état تاعها magnifique، الله يبارك. Voilà هاي من برا. Donc راك تشوف بلي c'est 160 km/h par rapport les deux antiquités، les deux voitures de collection اللي شفناهم من قبل اللي يحبسوا في 120. Le tableau de bord très bien fini، la boîte à gants، le volant تاعنا، accélérateur، embrayage، frein، ولا تشبه اكثر للطوموبيل هذه، الطوموبيلات العصريه، يعني حبيت نقول ولا تشبه اكثر للطوموبيلات تاع اليوم. Le rétroviseur تاعنا. Donc هذه خرجت en 1959 وحبست en 63. Voilà، من 59 ل 63، 4 سنين. Donc هذه c'est une 61. شوف l'état تاعها، هذه غير غبرة، c'est normal parce que تتخدم. Donc فيها deux coloris. Voilà، الله يبارك. والزين تاعها كامل كي يزيد يحبط الزجاج تاع l'arrière. Donc نحبطه لك وتشوف كيفاش تولي السياره. Donc ت remarquer باللي ما عندناش le contour de porte. شوف الزجاج تاعك، voilà، كي تفتح الباب شغل une coupé كيما la Passat CC كيما الباقيه، ما كاش les contours de porte. Voilà، donc بسم الله. Voilà l'intérieur تاعنا، le tableau de bord هايل assorti مع l'extérieur. Même اللور عندك assez de place، كاين des petits accoudoirs à gauche à droite. On s'excuse شوية على la luminosité. ها rétroviseur تاعنا، plafonnière، clignotant. قلت لكم وبداو يتعصروا هنا السيارات، بداو يتعصروا يعني يولوا عصرية كيما نتاع السيارات تاع دوك، ماشي يتعصروا. تاع l'arrière، شوف شوف شوف، voilà، وتوليك شغل عندنا une voiture cabriolet. ما كان والو، ما كانش le montant اللي يجي بين الباب تاع l'avant تاع l'arrière، bien que l'arrière ما فيهاش باب. شفت شحال شابه، الله يبارك. Voilà la voiture تاعنا، j'espère عجبتكم واستفدتم من les vidéos هادو تاع les antiquités. ولا عندكم d'autres voitures à présenter ولا حابين تشوفوهم، خلوا لنا soit في الانستغرام soit contactez-nous في les commentaires. Voilà، c'était tout pour moi. J'espère عجبتكم la vidéo خفيفة تاع اليوم. Donc هادو c'est des voitures اللي ما نشوفوهمش كل يوم، donc ما نقعدش نحكي لكم على les petites options، les détails واش فيها في la finition هادي par rapport finition واحدة اخرى، ماشي كيما les Golf و les Polo et cetera اللي رانا نشوفوهم في ايامنا هادو. Donc هادو برك باش تكون عندك فكرة تاع الاشياء القليله، les bijoux، les petites perles اللي موجودين في بلادنا واللي راهم يحافظوا عليهم بهذه الحاله. Voilà، c'était tout pour moi، c'était لطفي. J'espère عجبتكم la vidéo تاع اليوم. Si c'est le cas، n'oubliez pas de vous abonner باش يزيد يلحقكم جديد. ولا عندكم des voitures à présenter ولا à proposer، n'hésitez pas، soit في انستغرام soit خلونا في les commentaires. Voilà، c'était tout pour moi et до свидания.